السلام عليكم. هذه شهادة لوليد مسيلي اللي بقدرته وتوفيق ربي قدر يعاون في بنتي. جا عندي من نيويورك حتى لشيكاغو لأنه بنتي مرضت بزاف وفقدت الذاكرة، وديناها كاع للسبيطارات هنا في أمريكا وما قدروش يشخصوا لها الحالة تاعها. بنتي فقدت الذاكرة، ولت ما تعرفش ولادها، قعدت تخرج لي من الدار، قعدت ما عرفت حتى واحد، تلفت خدمتها، تلفت كل شيء. أما لا، هذا وليد كان سبب الشفاء نتاعها. وليد جا عندي وعالجها ورجعت لها الذاكرة وراها بخير والحمد لله، رجعت أحسن من اللي كانت. وإن شاء الله يا ربي يقدره ويقويه. وإنسان هذا نشهد له شهادة حق باللي هو اللي كان سبب الشفاء تاع بنتي. ربي يجازيك يا وليد ويجعلها في ميزان حسناتك إن شاء الله ويوفقك، وإن شاء الله ربي يشافي كاع المرضى.